لو كنت تحب الروايات الخليجية وخصوصا الكويتية منها، فستختار بالتأكيد هذه الرواية الخط الأبيض من الليل لخالد النصر الله من ضمن قائمة البوكرز العربية لقراءتها، لأنها مثيرة للاهتمام جدا وموضوعها جديد أيضا، عن شخص لقبه المدقق في الكتاب، عنده شغف المكتبات واسمه العلمي البيبلومانيا. والده يمتلك مطبعة كتب، يقرأ كل ما تقع عليه عينه من نصوص، مجلات، قصائص ورقية، إعلانات المحلات. يتخرج، يختار وظيفة مدقق كتب، أي يقرأ كل الكتب قبل طباعتها ويوافق على طبعها على أساس اللوائح والممنوع والمسموح منها. يقرأ في العمل، يقرأ في المنزل، يحمل الكتب معه إلى كل مكان كحماية، ولكن من ماذا؟ نشك إن لا حياة له، ولكن له أم وأب وأخت وصديقة لها يقع في حبها لأنه لم يرى غيرها. بعض الأصدقاء يلقبهم بالصادق، واسم واحد في الرواية واضح وهو عليوي. يلتقون، تجمعهم التسلية وحب الكتب والفتيات. عمله الحكومي ومطبعة والده شغله اليومي، همه الوحيد الحرية والأفكار والتحرر من قيد الممنوع والموروثات. يتشجع بعد أن تحصل كاتبة عربية على جائزة عالمية رفيعة كان كتابها ممنوع في بلدها، يسميها الكاتبة المغامرة، تجابه المجتمع والرفض على أساس أفكارها الصريحة. والكتاب موجود في القناة هنا في الأسفل، سأضع رابطه لكم في خانة الشرح. بين الخيال والواقع ووجع معدته وحامي حمى الأخلاق الذي يحرق المكتبات والكتب، الشخصية الغامضة يبدأ بملاحقته، يحمل قلقه وأكياسه ويختفي داخل نفق متحاميا في كتبه. يكتب رواية هذه المرة، نعم، يقرر الإنتاج بدلا من الاستقبال فقط بعد كل هذا الكم التراكمي من الكتب التي قرأها في وجدانه. يبدأ يكتب على الحيطان لأن الورق يمكن منعه من الطبع مثل الأوروبيين، وهم يعبرون عن مشاعرهم المكبوتة، لأن العادات الاجتماعية والشيوخ يقفون ضد كل جديد، وهذا ما يجعله يتوتر لأن كمية حاجة الحرية والتعبير عنده عالي وراقي. يزور هو وأصحابه سيدة من اللواتي عندهم سلطة ومنزلة اجتماعية متميزة ومكتبة كبيرة للبحث عن كتاب الكتب، وهو كتاب غير موجود في الواقع. يرمز الكاتب له عن حقيقة الوجود الذي بحث وكتب عنه الفلاسفة طول الزمان. يترك الفخامة المبهرة في منزلها ويعود إلى النفق، وأخيرا يوصل لمكانه حارق المكتبات وعدو التطور الغامض، وتحدث ملاحقة في الظلام في النفق. كاشف الضوء في يد البطل، وأجواء مشابهة لروايات دان براون والكتب المتساقطة في مكتبات الفاتيكان السرية، ليصل إلى النور بعدها الشمس، ويتركنا خالد نصر الله مع أفكارنا عن الصراع بين الحرية في التعبير والطباعة وقمع الفكر ومنع النشر وغضب المؤلفين من هذا. من الكتب التي قرأها المدقق ومنعت هي كتاب ابن الراهب الموجود في القناة هنا. ربما يعجبكم الاستماع المختصر هنا بسبب ذكر الكتاب لحياة راهب مسيحي ورغبته في الإنجاب. شخصية المدقق هنا متفردة وغير منسوخة، ولو تابعت أفكارها ستفهمون قصدي. أنا أحب الجديد وأنتم أيضا.
اللغة في الكتاب متفردة الجمال، بعض الأحيان تتيه بنا الأفكار والمقاصد، ولكن تفرد شخصية المدقق وصراعاته الداخلية تضع النقاط على الحروف، أي الحرية وكبتها. هل من الممكن أن تصل بالإنسان إلى هذا لا توازن والصراع مع الحياة إلى هذا الحد الغريب؟ نجح الكاتب في إيصال فكرته حقيقة بالرغم من صعوبتها. الكويت ولادة، وسقف الحرية والثقافة عندها عالي بالرغم من وجود المعارضين وساحبين التطور إلى الخلف، ولكن المهم إن الكل يقول ما يريد والحكم كالعادة للزمن. من سيربح برأيكم؟ أصحاب فكر الحرية أم القيود والأغلال؟ الكويت الحبيبة، الفن والفكر والمسرحيات والمفقودين في حرب الخليج الظالمة، شعر سعاد الصباح وبامبو السنعوسي ضد العنصرية، فن عبد الحسين عبد الرضا ومشاعر علي نجم المرهفة وكتاباته، صوت نوار الممتع. شكرا لإعطائنا كل هذه السعادة والمواهب، صبرها على ما حصل لها. في الوصف هنا رواية لمحسن الرملي ورابط مختصر صوتي لرواية حدائق الرئيس عن حرب الخليج أو غزو الكويت. حقيقة الشعب العراقي بريء، والقيادة كانت السبب للزمن أن يشهد. شكرا للبوكرز لإلقاء الضوء على كتب مختلفة وإعطاء الفرص. ربما يعتبر البعض أن الكتاب للنخبة القارئة التي تختار المختلف الجديد الغير مألوف. أقصد الكتاب الحالي الذي أناقشه، وسيحدث هذا وستثار نقاشات عن جرأة الكاتب لكسر الموروثات، وعن ماذا يقصد ومن حارق الكتب، وهل يعني إنهم حارقي كتب ابن رشد مثل ما شاهدنا في فيلم يوسف شاهين عن الأندلس، لأن في الدائرة الحكومية تحرق الكتب بعد صيد الكلمات الممنوعة حسب اللوائح وبدون قصد. ربط الحادثتين مع بعض وما أشبه اليوم بالأمس. مع الأسف إننا نحرق أفكارنا بأنفسنا بدلا من مناقشتها بهدوء وإصدار أحكام، ليس النفي فقط وإنما تحويلها إلى رماد محترق. هناك أكثر من ابن رشد بيننا، لنتركه يكتب ويطبع لتستقيم حياتنا ونصل إلى العدالة الاجتماعية ونلغي الطبقات بدون أن نلغي تميز الجيد من الغثيث، أن نعطي المجال للتطور. أنا أثق في ذكاء المتتبع والقارئ العربي، يحتاج لمساحة حرية فقط ليصل إلى ما يصله غيرنا. وللضحك والابتسام يحكي لنا المدقق عن إحدى الكتب التي منعت في زمنه لإيحاءات وتفسير. سيقت عند كتابة تقرير عن الكتاب وبطله السلحفاة، حيث تضع بيوضها في حفرة وتأتي طيور تنقر البيوض بعد ذهاب السلحفاة الأم للبحث عن الطعام. هل فهمتم شيء؟ ولا أنا. هذه فكرة ممنوعة. هناك سلسلة طويلة من الكلمات الممنوعة تلغي عمل كاتب لسنين حسب ذكاء وذوق المدقق الذي يعطي البطاقة الخضراء أو يرسل الكتاب إلى المحرقة. المتكلم هنا لا يقصد ولا يكتب عن سياسة دولة أبدا، وإنما عن أفكار الكاتب التي يعرفها هو في زمن معين. وصلت فكرته لي أنا شخصيا وللجنة البوكرز، ولهذا اختيرت، وربما أنتم أيضا ستصلكم.
انتظروا قناة كتاب لؤي الحالي لإلقاء الضوء على الجديد والجيد، ولا تنسوا الاشتراك والمشاركة مع أصدقائكم وفي منصاتكم الاجتماعية التي تملكوها لننشر الخير والتطور، والأهم الحرية، حرية الفكر والتعبير. وإلى اللقاء.